تواجه منظومة دعم الحياة على الأرض تحديات غير مسبوقة، واستجابة لهذه التحديات يأتي إطلاق ولي العهد الأمير محمد بن سلمان مشروع تطوير البحر الأحمر كأكبر مشروع سياحي عالمي يقام على أحد أكثر المواقع الطبيعية جمالا لتحقيق المستقبل المستدام. وسيكون افتتاح المرحلة الأولى بنهاية 2022، ويمثل المشروع قيمة تجارية كبيرة مع الحفاظ على البيئة وتنميتها. كما سيتم تطبيق مبدأ الحياد الكربوني وحظر استخدام البلاستيك غير القابل للتكرير، وسيشهد تطوير 50 فندقا على 22 جزيرة و6 مجمعات في مناطق جبلية وصحراوية بحلول 2030، ومدينة سكنية ل35 ألف موظف مع عائلاتهم، وإشراك القطاع الخاص في التطوير لتعزيز دوره التنموي ورفع القدرة التنافسية دوليا. وجاء توقيع عقد تصميم المطار الخاص بالمشروع ليجسد الحلم إلى واقع في عام 2022، ما سيسهل وصول نحو مليون مسافر سنويا. كما سيضم حركة رحلات داخلية ودولية بطاقة استيعابية إجمالية تصل إلى 900 مسافر في الساعة خلال أوقات الذروة.